همزة لام زبر ال لام کھڑا زبر لا الله ها ميم پیش هم ميم غين زبر مغ اللهم فا را زر فر اللهم اغفر لام زر لي حا يا زبر حي يا زر ي حي اللهم اغفر لي حي نون ألف زبرنا اللهم اغفر لي حينا واو زبر و ميم يا زبر مي يا زر ي مي تا زرتي ومجيتي نون ألف زبرنا ومجيتنا واو زبر و شين ألف زبر شا وشا ها زرهي وشاهي دال زردي وشاهدي نون ألف زبرنا وشاهدنا واو زبر و غين ألف زبر غا وغا همزة زر إي وغائي با زر بي وغائبي نون ألف زبرنا وغائبنا واو زبر و صاد زبر سا وسا غين يا زرغي وسغي را زري وصغيري نون ألف زبرنا وصغيرنا واو زبر و كاف زبر ك وك با يا زر بي وكبي را زري وكبيري نون ألف زبرنا وكبيرنا واو زبر و ذال زبر ذا وذاك كاف زبر ك وذاك را زري وذكري نون ألف زبرنا وذكرنا واو زبر و همزة نون پیش ان و ثا کھڑا زبر ثا وأنثى نون ألف زبرنا وأنثانا اللهم اغفر لحجنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا همزة لام زبر ال لام کھڑا زبر لا الله ها ميم پیش هم اللهم ميم زبر ما اللهم ميم نون زبر من اللهم من همزة حا زبر أح يا زبر يي أحييت زبرت أحييت ها الٹا پیش هو أحييته ميم نون زير من نون ألف زبرنا منا فا زبر فا همزة حا زبر أح فأح يا زري فأحيي ها کھڑا زرهي فأحييه عين زبر ع لام زبر لل علل همزة سين زر إس على الإسلام ألف زبر لا على الإسلام ميم زرمي على الإسلام واو زبر و ميم نون زبر من ومن تا زبر تا ومن تا واو فا زبر وف ومن توفى يا زبر فا يا زبر في ومن توفي تا زبر تا ومن توفيت ها الٹا پیش هو ومن توفيته ميم نون زر من نون ألف زبرنا منا فا زبر فا تا زبر تا فتا واو فا زبر وفا زبر فا وتوفى ها الٹا پیش هو منا فتوفه عين زبر ع لام زبر لل علل همزة يا زر إي على الإي ميم ألف زبر ما
على الإيمان نون زيرني على الإيمان. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. नाबालिग लड़के की दुआ। اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. नाबालिग लड़की की दुआ। اللهم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا أجرا وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة.